اي صباح الخير، عيدكم مبروك. اليوم اول مرة باش ن partage معاكم recette القديد. عندي لهنايا الحماية هذوما قعدت نسيس فيهم بشوية بشوية وقطعتهم كيما هكايا. حضرت الفحات بحذايا باش نعمل طريقه القديد كيما علمتني ماما. باش نعمل ال quantité نتاع القديد كيكة تقريبا 2 كيلو. حضرت لهنايا 6 مغارف ملح، مغرفه هروس، تابل كروية مغرفتين، ومغرفه فلفل اكحل. ولهنا عندي شوية 3 روس ثوم هرستهم، وفلفل احمر، وزيت زيتونه. وتو باش نبدا نفوح. كملت فوحة القديد، تو باش نخليه يرتاح ويتبنن في الفاح سويعتين في الفريجيدير، وبعد ليك نهزو وننشرو.